chapter 3 alkenes lecture 3 nomenclature 2 ناقشنا في المحاضرة الماضية قواعد أيوباك لتسمية الألكينات وأيضا تعرفنا على الـ common names للألكينات في هذه المحاضرة سنناقش بعض الأمثلة أولا نلاحظ أن جميع الألكينات لها common name يمكن أن تؤخذ من الأيوباك نيم حيث أن الأيوباك نيم للألكين ينتهي بالنهاية E N E فلكتابة الكومن نيم للألكين ندخل Infix واي قبل هذه النهاية وبالتالي يتحول إلى كومون نيم كما يظهر في الأمثلة إيثين هو بالكومون نيم إيثايلين بروبين الكومن نيم بروبايلين البيوتين يصبح بيوتايلين في هذا المثال نلاحظ في الايوباك نيم واحد بيوتين حيث الواحد تحدد موضع الرابط الثنائية في الكربون رقم واحد لذلك من الضروري كتابة هذا الواحد لتمييز هذا الايسومر من الايسومر الاخر 2 بيوتين مثال أربعة اثنين مثال بروبين بالكومن نيم هو ايزو بيوتايلين البريفكس ايزو للدلالة على نهاية المركب بهذا الشكل سواء كان المركب الكان أو الكين يمكن في الكومن نيم أن نضع البريفكس ايزو لكتابة الكومن نيم لتوضيح أن المركب ينتهي بهذا الشكل مثال خمسة ثلاثة ميثايل سايكلو بنتين يلاحظ الترقيم بدأ بحيث تأخذ الرابطة الثنائية في الحلقة أصغر رغمين أي بين واحد واثنين ويسير في اتجاه الأقرب إلى المستبدل بحيث يأخذ المستبدل الرقم الأصغر مثال ستة أربع إيثايل واحد ميثايل سايكل هكسين نلاحظ الآن الترقيم بدأ من الكربونة التي تحمل المستبدل كربونة الرابط الثنائية أخذت الرقم واحد حتى يأخذ المستبدل الذي عليها أصغر رقم اللي هو واحد ثم نسير في اتجاه مع قارب الساعة إلى أن نصل للمستبدل الثاني في الموقع أربعة عند كتابة الاسم نرتب المستبدلات أبجديا فنكتب الميثايل أولا وبالتالي يصبح الاسم أربع إيثايل واحد ميثايل سايكلو هكسين سولف problem. رايد the أيوباك name of each alkene. المطلوب كتابة أسماء الألكينات التالية حسب الأيوباك المثال الأول A إيه. نرقم السلسلة من اليسار يصبح عدد ذرات الكربون في السلسلة 8 إذن الـ parent name هو واحد أوكتين المستبدلات مجموعة ميثايل في الموقع أربعة تكتب أولا أربعة إيثايل مستبدلين ميثايل موجودين في الموقع ثلاثة تكتب ثلاثة ثلاثة داي ميثايل واحد أوكتين المثال الثاني بي وبيوتين فيه الرابطة الثنائية في الوسط نرقم من اتجاه اليسار بحيث يأخذ المستبدل الرقم الأصغر لأننا لو رقمنا من اليمين فيصبح المستبدل مجموعة المثال في الموقع ثلاثة فالأصح أن يكتب الاسم اثنين مثال اثنين بيوتين